مساء الخير. اليوم بدنا نجهز طريقة عمل الأرز والدجاج على الطريقة الحضامية. تابعوا الطريقة والوصفة على قناتي، ولا تنسوا اللايك والاشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. في البداية راح أحتاج إلى ملعقة صغيرة من الملح، فلفل أسود، ملعقة صغيرة قرفة، وملعقة صغيرة كركم، وملعقة صغيرة كمون، وملعقة صغيرة من بودرة الثوم، وملعقة صغيرة من بودرة البصل. عندي هنا ملون الطعام، راح أضيف قليل من ملون الطعام، طبعا عندي اللون الأحمر، عصير ليمون، وربع كوب من الزيت النباتي. نخلط المكونات كلها مع بعض. شايفين كيف؟ عندي هنا دجاجة حبة كاملة، بدي أغمسها بالتتبيلة. شوفوا كيف أنا بدي أجهز الوصفة. طبعا هذه الدجاج أنا حجهزها هذه التوابل على الطريقة الحضامية. الآن بدي أجهز صينية الفرن وأحطها بالفرن على نار هادئة، طبعا 180 درجة، وأغطيها بورق الزبدة، وبعدين أغلفها بورق القصدير وأحطها بالفرن. ونجهز المقلاية، نحط فيها ربع كوب من الزيت النباتي، و3 حبات من البصل. طبعا أنا البصل قطعتها شرائح رفيعة، شايفين كيف؟ ونقلبها بالزيت لما يتغير لونها، يعطينا لون الكراميل، يعني تكون البصل أشقر اللون. طبعا راح أشيل شوية من البصل أخليه على جنب. تمام، شايفين كيف؟ ونضيف حبة من معجون الطماطم، ونقلبها مع البصل. توم مهروس، طماطم، حبتين من الطماطم، ونقلبها كلها مع بعض. مكعب ماجي، ملعقة ملح صغيرة، وملعقة من الفلفل الأسود، ملعقة صغيرة طبعا، وكمون ملعقة صغيرة، وملعقة صغيرة من القرفة، وملعقة صغيرة من الهيل المطحون. ونقلب المكونات كلها مع بعض. شايفين كيف؟ نخليها على النار لمدة تقريبا نص ساعة. عندي هنا قدر على النار، بدنا نجهز الأرز. بضيف عليها ملعقة ملح صغيرة، وشوية من الزيت
والبهارات الصحيحة الموجودة عندي: ورق الغار، قرفة. البهارات الصحيحة من الفلفل الأسود والكمون والهيل والليمون الأسود. ونضيف 1.5 كوب من الأرز. طبعا حطيت كمان قشور البصل، قشور الثوم. هذه هي البهارات الصحيحة. طبعا نخلي الأرز على النار يستوي نص استواء. شايفين كيف؟ نجهز القدر الثاني ونصفي الأرز ونحط نص الأرز. حطيت الطبقة الأولى من الأرز. نرتب الأرز كويس، وبعدين نضيف صلصة الطماطم اللي أنا جهزتها. الصلصة هذه الحمراء نحطها بالنص. شايفين كيف الوصفة؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. الآن نرتب الصلصة الحمراء ونحط باقي الأرز فوق الصلصة. شايفين كيف؟ الآن بدي أحط الطبقة الثانية من الأرز. شايفين كيف؟ عندي هنا حطيت نص فنجان من المية وذوبتها باللون الأحمر وصبيتها على الأرز. وعندي هنا كمان صبغة الزعفران الأصفر برضو نص كوب مية، وحطيت عليها الصبغة الصفراء الزعفران وذوبتها وصبيتها على الأرز. طبعا راح أخليها لمدة فقط 5 دقايق والوصفة راح تكون جاهزة. شايفين كيف الألوان؟ ما شاء الله تبارك الرحمن. الشكل خرافي، الطعم نار وشرار. يا سلام، شوفوا الجمال، شوفوا كيف الألوان، ما شاء الله تبارك الرحمن. طبعا الرز عندي هنا ملون أصفر وأبيض وقليل من اللون الأحمر. وعندي هنا دجاج. شايفين كيف الشكل النهائي للدجاج؟ طبعا أنا خليته على الطريقة الحضامية التتبيلة. راح تجربوها راح تعجبكم. ما شاء الله تبارك الرحمن. بدنا نزينه بالبصل المقلي اللي زاد معايا. خليت شوية من البصل. شايفين كيف؟ ما شاء الله الوصفة نار وشرار، الوصفة نار وشرار. وزينه كمان بالزبيب إذا عندكم زبيب لوز. شايفين كيف الدجاج؟ ما شاء الله دايب، ما شاء الله. والأرز ما شاء الله تبارك الرحمن. يا سلام يا سلام على الكيف والله.